صار عندي شوية يعني مرض بالكبد، وإن شاء الله يعني سويت عملية وإن شاء الله خير، وهالأيام الجاية تبين حبيبي. ان شاء الله. يعني مبين انه صحتك ما تسمح انه نكمل وياك اللقاء، صعب انه لكم والكل فروسي، استاذ سعاد، الكل الكادر، اليك كل المصورين، تحياتي للجميع. شغله بسيطة كان يعاني من عندها يعني، فمر على عده دكاترة هواية. هسه يلا دكتور بفضل هذا الدكتور ان شاء الله ما بي شيء، تم استئصالها وان شاء الله قام بخير وسلامه ان شاء الله. يعني كانت شغله بسيطة وتأزمت. اي، ماكو، طلع فد شيء كلش بسيط وعدى من عند ابو مهيمن. نحب نطمن الجمهور، نقول لهم ان الفنان نصرت البدر بخير وراجع لكم افضل من قبل ان شاء الله. ان شاء الله يعني ان شاء الله.